السلام عليكم، ازيكم؟ يلا بينا نشوف مع بعض هنعمل طريقة الفراخ كده ازاي وهنطلع منها احلى شوربة ومن غير اي ريحة زفارة. معايا انا حلة فيها شوية زيت، هنزل فيها كده ب5 فصوص من المستكة. المستكة بتبقى حلوة قوي ومبتطلعش اي ريحة زفارة في اي طيور عموما بتعمليها. بعد ما المستكة ساحت معانا كده هننزل فيها ببصلاية مقطعينها شرايح تخينة ونقلب فيها لحد يدوب تدبل شوية، وهنبدأ ننزل بعد كده بقطع الفراخ. معايا فرخة هنا غسلينها كويس ومقطعينها. مش هنقلب في الفراخ غير لما تحمر من الجنب التاني، نبدأ نقلبها بالشكل ده كده. حمرناها من الجنبين، هنبدأ ننزل عليها بباقي الخضار. معايا هنا جزراية مقطعينها شرايح، وطماطمية كبيرة برضو مقطعينها شرايح كده. ومعانا التوابل بتاعتنا بقى، ورق لورا وحبهان وبهارات فراخ وفلفل اسمر. هنقلبها كويس بقى مع بعضها كده، وبنكون مسخنين ميه ننزل بيها كده على الفراخ بتاعتنا ونهدي عليها النار ونسيبها تستوي براحتها خالص. في المرحلة دي بقى يعني بعد 10 دقايق كده ابدأي ملحيها وغطي عليها وهديلها النار وسيبيها تستوي براحتها خالص. دي الفراخ بتاعتنا اهي بعد ما استوت. بصوا الشوربة بتاعتها رايقة خالص ومش معكرة ولونها جميل جدا، والفراخ نفسها طعمها حلو من التوابل والخضار اللي حطيناه فيها. هنيجي بقى نعمل هنا خلطة كده للفراخ، مش اما تيجي تاكليها مش هتحسي ان هي مسلوقة خالص. معايا معلقتين من الزيت، ومعلقة كبيرة من المايونيز، ومعلقة كبيرة من الصويا صوص، ومعلقة من الكاتشب، وعصرة ليمونة. ومعايا برضو حطيت معلقة من الخل ورشة ملح ورشة فلفل اسمر. هنقلب التتبيلة دي كده مع بعضها وهندهن بيها الفراخ من الجنبين، وندخلها بقى تتشوي في الفرن. نحمرها من الجنبين بالشكل ده كده، وبعد ما بتطلع على طول بنكون مسخنين فحماية وبننزل عليها كده بشوية زيت، وبنقفل على الفراخ بتاعتنا لمدة مثلا 5 دقايق كده لحد ما تتشرب كل النكهة بتاعة الفحم. فما بتيجي تاكليها بتحسيها فراخ مشوية مش فراخ مسلوقة خالص. دي الفراخ بتاعتنا اهي بعد ما عدى عليها 5 دقايق وحطيناها في طبق التقديم. تطلع بالشكل ده، لونها اصلا وريحتها جميلة جدا. ودي الشوربة بتاعتنا. بتاخدي احلى شوية شوربة من الفراخ بالطريقة دي. الطريقة دي هتعتمديها ان شاء الله في اي طيور بتعمليها، بتطلع جميلة جدا. ويا رب تجربوها وتعجبكم.